والأمر الأخير الذي يمكن أن يحصل الآن في خلال السنوات المقبلة هو عودة القطار النووي المتحرك الذي استطاع ريغن إقناع غورباتشوف في توقيفه وإيداعه في المستودعات ومن ثم إلغائه. هذا القطار الذي كان القطار النووي المتحرك الذي كان يقلق إلى عام 1991 يقلق الناتو ويقلق أمريكا، لأنه كان من الصعب رصده على وزنه 200 طن واسمه هو المرشد العسكري. عندما يستشعر بأن هنالك خطر حقيقي واحد اثنين، ويستشعر بأن نسبة الراديشن الإشعاعات أصبحت بعشرات المرات أو بمئات المرات أكثر، وفقدان الاتصالات السلكية واللاسلكية، سوف ينطلق هذا الصاروخ أوتوماتيكيا، وفي نفس الوقت يأخذ معه أيضا 12 صاروخا يمكن أن يقضي على أوروبا ويصل إلى الولايات المتحدة الأمريكية. والكل يعلم بأنه لا يوجد هنالك نقطة في العالم لا يمكن أن يصل إليها الصاروخ الروسي ويحقق الهدف.